بناتي كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. مرحبا بكم معايا في القناه ديالي ميفيزيون سافور. كنتمنى ان شاء الله تقضيو وقيته زويونه معايا هذا النهار. سيرتو ها نتوما كي كتشوفوا حنايا عندنا الجو سميقلي فريمون، راه حنا عندنا موان 5 دوغري اليوم، وها نتوما كي كتشوفوا عندنا واحد المنظر روعه. جبتكم حتى نتوما معايا تمنظروا ليا شي شويه مع ريوسكم، لحقاش الصراحه منظر زعما اش غنقول لكم، مالغري البرد ومالغري هاد السم اللي كاين، ولكن الصراحه منظر رائع. دونك حبيباتي كيف قلت حبيت نبارطاجي اليوم معكم واحد الوصفه اللي صراحه غزيوله، وهي لي فويتي او سومون او زيبينار. هاد لي فويتي هادو اللي درناهم بلا بات فويتي في ميزون اللي بيان سور غادي تلقاوها في القناه ديالي، وكنتمنى بان الوصفه ديال هاد النهار تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. دونك حبيباتي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو، ما تنساو بيان سور تبارطاجي لا فيديو مع الحباب ديالكم الاصدقاء ديالكم ان شاء الله باش تعمل فائده. اي سيرتو ما تنساوش كيف قلت لكم لي جيم صافي توجور شو كور. دونك حبيباتي اش نقول لكم، غادي نخليكم وغادي نمشيو ان شاء الله نشوفوا لي زانغريديون اي لي زيتاب ان شاء الله اللي غادي نتبعوها باش نغيوسيو لي فويتي ديالنا. يلاه هو معايا اتوتسيت. دونك فوالا حبيباتي، ها نتوما كي كتشوفوا كيف قلت لكم ان شاء الله اليوم الوصفه ديالتنا هي فويتي او سومون او زيبينار. هاد الوصفه هذه اللي الصراحه غزاله، كنتمنى فريمون انكم تتبعوا لي زيتاب باش ان شاء الله تنجح معكم وتيقوني ما غاديش تندموا عليها. دونك بوغ لي زانغريديون حبيباتي ديالي، عندنا هنايا لي زيبينار، عندي واحد 400 غرام ديال لي زيبينار، عندي هنايا دو بتي زونيون انا اختاريتهم غوج، ممكن تديروا هي لي زونيون بلون بحال ماشي مشكل، تيكونوا هكذا مشلضين هكذا. عندي 3 غوس داي هكذا، عندي حامضه، عندي ان بوتيت كويير ديال البوافر وسي ان بوتيت كويير سيل، عندي واحد البيضه، عندي عريشات ديال القزبر الكوريوندر، يا ابري عندي هنايا واحد 25 غرام ديال الزبده، ان كويير سوبي دمي ديال لا مايزينا، و بيان سور عندي هنايا 200 غرام ديال سومون فومي، 500 غرام ديال بافي دو سومون، وعندي هنايا واحد 50 سنتيلتر ديال لا كريم اونتيير ايبيس بيان سور، وهنايا سونز اوبليي بيان سور عندي واحد 15 سنتيلتر ديال الحليب، وعندي هادو اون فيت ا ميلونج تاع لي بي غير باش نديرو سور لي فويتي ديالو. هذا تيبقى فاكولتاتيف، سافدير الا ما بغيتوش ديرو ممكن ديرو البافو، ممكن ديرو الغران دو نيجيل ولا. المهم انا اختاريت اننا غادي ندير البوافر فيهم. اي بيان سور لا باز ديال كلشي هادشي سي لا بات فويتي في ميزون. ممكن ترجعوا للقناه، راه كاينه زعما كومون فيغ لا بات فويتي، ممكن تشريوها بيان سور الا تحبوا تشريوها، ممكن انكم تقادوها، والطريقه تاعها سهله. كيف قلت غادي ترجعوا للقناه ان شاء الله وراه غادي تشوفوا الطريقه كيفاش زعما كنستعملوها. دونك حبيباتي غادي تخليونا وغادي ندوزو ان شاء الله تو سويت باش نشوفوا لي زيتاب باش نديرو لي فويتي ديالنا. اول حاجه نبداو بها بيان سور سي لي زيبينار ديالنا اللي غادي نطيبوهم. بيان سور غادي ندير لا مواتي ديال البير او بلوس كو لا مواتي، فوالا نخليوها تذوب واحد شويه. غادي نزيدو 3 كار ديال لي زونيون ديالنا، الغيست غادي نبغيوه لاصوص تاعنا، دونك سي بور سا غادي فوالا ما غاديش نديرها كلها هي، فوالا كيف قلت غادي نديرو 3 كار. باغاي pour l'ail aussi 3 كارت ديالها. هنا عندي 3 غوس داي، نكون درت هنايا غير 2 سولمون. فوالا غادي نحرك مزيان ان بتي بو د سيل
petit peu de poivre. صايي غادي نبدا كندير لي زيبينار ديالي. نديرو غير بشوي بشوي لحقاش كنعرفوا بانه كيذوب دغيا، كنعرفوا بان لي زيبينار كيطلق الماء بزاف. ما غاديش نحتاجو نزيدو لا ما لا حتى حاجه. دونك فوالا غادي نخليو لي زيبينار ديالنا بحال هكذا يصهدوا لينا شي شويه ويهبطوا لينا شي شويه، وغادي ندوزو نديرو لا ميم شوز عندنا هنايا بور لا كريم. دونك غادي نديرو الغيس ديال البور ديالنا بيان سور، اوسي الكار ديال لي زونيون de l'ail. Voilà. Un petit peu de poivre. Un petit peu de sel aussi. Voilà. وغادي نخليوه يتشحر لينا شي شويه بحال هكذا. تنشوفوا ها هما لي زيبينار ديالنا، ها هما صايي تتشوفوا كي جاو صايي. فوالا ما بغيناهمش يهراو لينا بزاف، بغيناهم فريمون غير يهبطوا لينا بحال هكذا. دونك صايي لي زيبينار تاوعنا ها هما كيف بغيتهم. غادي نطفي عليهم صايي. فوالا جو لي ريتيري نديرهم اطيطي. فوالا فوالا ديك البصيله تتشحر لينا هكذا شويه. كنهز هذيك المعلقه ونص ديال لا مايزينا، كنزيد عليها هكذا واحد شويه ديال الحليب. فوالا او ميم طون. فوالا غادي نديرها عندي هنايا، غادي حيت دايره شويه العافيه مجهده، دونك غادي نهبط عليها شويه العافيه صايي. وغادي ندير الحليب ديالي مع لا مايزينا بحال هكذا تو سويت. بيان سور غادي نزيد عليه لا كريم ديالي. فوالا وغنبدا تنحرك لا كريم ديالنا، نبداو تنحركوها نتوما. علاش درت ليها هذاك لا كويير دمي ديال لا مايزينا؟ باش هكذا تكون ثقيله مليه، باش ما بغيتهاش تكون ليا اون كريم جاريه. هتشوفوا علاش. شويه ديال البيرسيل. دونك فاش تنشوفوا بان لا كريم ديالتنا ولات تتغلى لينا شويه، وحاجه مهمه في لي كريم فاش تنديروا هكذا لا مايزينا ولا تنديروا لا فارين، تيخصنا نخليوها طيب حتى تنشوفوها كتغلى مزيان عاد تنهبطوها، سينو تيكون عندنا داك لوغو ديال لا فارين في لي صوص وما تيجيش زوين. ابخي غادي نجيو وغادي نحكو واحد شويه ديال السيترون فوقها، الزيت دو سيترون. ما تحاولوا ما توصلوش البيض، سي فريمون كو لو جون. هنا بيان سور كندوقوا الملحه on goûte le sel. Si on voit comme quoi il est زعما assez salé, c'est bon. Sinon on peut rajouter un petit peu, mais faites attention parce que le saumon il est salé, le saumon fumé il est salé.
دونك ما غاديش نحاولوا نكثروا كومين بزاف الملح. دونك فوالا حبيباتي، هانتوما كي كتشوفوا بان لاصوص تاعتنا تتولي هكذا، شوفوا هكذا تقالت صايي، غادي نطفيو عليها. توت فاصون فاش غادي تبرد تعاود تزيد تقال اكثر من هكذا. دونك صايي القوام اللي بغيناه هو هذا. دونك غادي نخليوها دكوتي انها تبرد، وندوزو باش نحيد لو سومو، نحيدو له القشره ديال السومو ديالنا بحال هكذا. تتحيد فاسيلمون. دونك من بعد ما حيدنا له القشره ديالو بحال هكذا، غادي اون فا الكوبي اون دو. فوالا ابري غادي نهزو لي زيبينار ديالنا. هانتوما كي كتشوفوا من بعد ما خليناهم هكذا راه تيطلقوا لينا الماء. حنايا اون با بيزوان الماء هذا لحقاش نبغيهم خصهم يكونوا ناشفين. دونك غادي نديروهم في واحد هكذا في واحد لا باسوار باش اون فا جو فو غاردي كو لي زيبينار هذاك لايتو و لي زونيون مي هكذاك يتصفى لينا من الماء باش ما تفزقش لينا لاباط ديالتنا. هانتوما صايي بعد ما صفيناها، هانتوما كي كتشوفوا كاع داك الماء اللي خرج. دونك فوالا حبيباتي، هانتوما كي كتشوفوا لاصوص ديالتنا ها هي واجده. هانتوما كي كتشوفوا القوام ديالها كيف تقال، باقي شي شويه سخونه. عندنا لي زيبينار تاعنا واجد، السومو فيمي تاعنا واجد، بافيت سومو تا هو واجد، لي زو ديالنا. نسيت حبيباتي توتالوغ باش نقول لكم واحد ابوبري واحد 25 غرام ديال الكرويير ولا هذاك ان ميلونج ديال الفرomاج غابي حتى هو نسيت ما قلتهاش لكم، سمحوا لي توتالوغ. دونك فوالا عندنا لي زانغريديون كلهم تاعنا واجدين. دابا غادي ندوزو باش نقادو لي فويتي ديالنا. دونك غادي نجيبو لاباط فويتي ديالتنا بيان سور اللي قلت انا سي ان بات فويتي قاديتها. غادي ترجعوا ان شاء الله كومون ندير لاشين، غادي تشوفوا الطريقه باش قاديناها. دونك فوالا غادي نهز واحد شويه ديال لا مايزينا بحال هكذا، وغادي نبدا تنسرح لاباط ديالي. تني نضمن بان حتى كاع لي كومون ندير كاع لي كوان عندهم الميم ايبيسور باش يجيني داكشي زويون قاد. دونك فوالا غادي نشد بحال هكذا الطابع ديالي وصاي غادي تنبدا تنقطع. انا قطعتهم هكذا دائريين، ممكن ديروهم على الطول، ممكن مهم داكشي على حساب نتوما، داكشي اللي بغيتو الديكور ديالكم ديروه كيف ما بغيتو. انا هذه فكره صافي كيف تنقول، وديروه نتوما على حساب كيف ما بغيتو. فوالا دونك انا غادي نكمل هكذا، غادي نديرهم هكذا وغادي ندوز توتالوغ فاش نكملهم ندوزو نشوفوا كيفاش غادي نستعملوهم. دابا غادي نشد ان تي بو ديال لي زو، غادي نديرهم هكذا فريمون هي في ليكستريميتي ديال الدائره ديالي بحال هكذا. فوالا فوالا جو مي ان تي بو ديال لي زيبينار بحال هكا. j'essaie de ne pas ramener la farce jusque زعما l'extrémité. غادي نخليو ابوبري واحد 1 سنتيمتر بحال هكذا. غادي نهز البواسون ديالي بحال هكذا، نهز اوسي un petit peu de poisson fumé حيت لوغو هذا سي فري سي با لا ميم شوز. دونك هكذا وصايي غادي ندير واحد شويه ديال لاصوص ديالنا بحال هكذا
شويه كده ودسي فاصون هي فاش كتسخن راه غتهبط. دونك فوالا غادي نجيب ان دوزيام غونديل ديالنا بحال هكذا وغادي نحطها عليه بحال هكذا ونحاول انني نسد مزيان كومون دير لي زيكستريميتي ديالنا. نحاول نورك مزيان باش هكذاك لا فارس ديالي ما تخرجش ليا. نتوما كي كتشوفوا انا راه خرج ليا واحد شويه كيف تنقول في اتونسيون خلي واحد 1 سنتيمتر بين لا فارس وبين ليكستريميتي ديال الغون تاعنا الدائره ديالنا. دونك فوالا من بعد ما تسدات لينا بحال هكذا فوالا غادي تنجيبو صفرت البيض ديالنا وصافي وكتنبداو تندوزوها بحال هكذا بارتو عليها. غادي نديرو البروميي كوش وفاش غادي نكمل هنعاود ان دوزيام كوش تيعطي واحد لا كولور زويون. دونك انايا كيف تنقول دابا غادي نكمل هكذا غادي نحط واحد شويه بحال هكذا دونك فوالا حبيباتي صايي هانتوما كي كتشوفوا من بعد ما صايي انا ساليتهم غادي ندير واحد 3 بيك في شاك فوالا باش هذاك النفس يخرج ليا يصايي. غادي ندير على حساب لو ديكور اللي غادي نبغي ندير فيهم. بعد ما ساليتهم دابا صايي غادي ندير كيف قلت لكم انا اختاريت الميلونج تاع ليبي. ممكن ديروا البافون ممكن ديروا اي حاجه بغيتوها. فوالا كنديروا هكذا ان بتي بو او دسي. دونك فوالا حبيباتي هانتوما من بعد ما كي كتشوفوها من بعد ما ساليتهم دابا سخنت الفوغ ا 200 دوغري غادي نديرهم ان شاء الله بوندون 15 مينوت. ابري لي 15 مينوت غادي نشوفهم غادي نقص عليهم ا 180 ونزيدهم واحد 5 10 مينوت على حسب المهم لا كويسون داكشي على حسب الفوغ دو شاكان. المهم خصهم يتحمروا لينا من الاول مزيان ابري نقص عليهم باش يكمل الطياب ديالهم ديال الوسط. يلا ونتلاقاو توتالو ان شاء الله. دونك فوالا حبيباتي هانتوما كي كتشوفوا لي فويتي ديالنا كي جاو الصراحه راه جاو زويونين. هانتوما كي كيبان لكم الفويتاج ديالهم وانتو خليتوهم 15 مينوت ا 200 دوغري وهبطت لا طومبيراتور 150 وخليتهم زدت ليهم واحد 10 مينوت اخرى. فوالا تيجيونا بحال هكذا بحال هذا الشكل هكذا. دونك دابا غادي ندوزو ان شاء الله البريزونطاسيون ديالهم حبيباتي. هانتوما كي كتشوفوا لي فييتي ديالنا هانتوما كي كتشوفوا كي كيجيو انا تو سامبلومون درت لهم واحد شويه د الخس هكذا ان بتي بو د السومو دسي ان بتي بو د سيترون. دونك حبيباتي كنتمنى بان لا روسيت ديال هذا النهار انها تعجبكم وتنال الرضا ديالكم. دونك غادي تخليونا غادي نشوفوا ان شاء الله لي كومون دير لي فويتاج او بيان لا كويسون ديالنا كي كتجي. غادي ندير معكم بسم الله. هانتوما كتسمعوا الصراحه راه لي كروستيونت.
زوينه. نتوما كي كتسمعوا زعما القرمشه ديالته ما نعاودش لكم. فوالا وانتوكا كنتمنى بان لا غوسيت ديال هذا النهار تعجبكم. كي كنقول حنا الرضا ديالكم. لاباط فويتي ها هي عندي فلاشين، يعني ما خصكم غير انكم غادي تمشيو تشوفوها. والصراحه راه حاجه سهله ما فيهاش الصراحه الخدمه، ما عندكمش مناش تخافوا باقي من لاباط فويتي. والصراحه هاد الفويتي هكذا بالسمو الصراحه تيجي حاجه روعه. وانتوكا حبيباتي والله العظيم شوي كونطونط انني نبارطاجي معكم هاد لا غوسيت هادي، وتنتمنى من كل قلبي انكم تجربوها. دونك حبيباتي الى عجبكم الفيديو ما تنساوش ليا لي جيم، ما تنساوش تابوناو سي با انكور كا، اي بيان سور تفعلوا الجرس باش يوصلكم توجور ان شاء الله الجديد. دونك حبيباتي ما بقى ليا غير نقول لكم كنتمنى ان شاء الله نشوفكم في وصفه اخرى وفي وسط اخرى ان شاء الله. ولذلك الحين غادي نقول لكم تهلاو ليا في ريوسكم وليداتكم وفي عائلاتكم. دمتم في رعايه الله وحفظه.